تحية لكل شعب مصر العظيم، تحية لأرض المحروسة، تحية لكل أسرة موجودة في كل منزل من الأسر المصرية، على جميع أهالينا في كل محافظات مصر. أهلا وسهلا بكم أعزائي المشاهدين من برنامجكم برنامج أحداث الساعة. والنهاردة طبعا كنا قلنا الحلقة السابقة إن النهاردة هيكون حلقة تختلف عن جميع الحلقات. احنا بنحييكم الأول بمرور 23 يوليو على الشعب المصري العظيم، الثورة الجميلة، الثورة العظيمة. لكن النهاردة هيكون معانا ومعكم ضيف الحلقة الأستاذ أحمد فتحي، وهو الباحث في الشؤون الإرهابية. والموضوع خطير جدا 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 لدرجة ان احنا هنتكلم عن قضية من اخطر القواضي اللي موجودة على مستوى العالم، وهو موضوع الكربون الاسود. طبعا الملف ده ملف مش سهل وملف خطير، وفيه جميع من المواضيع الشائكة اللي بتخلي العالم كله بينظر الى موضوع الكربون الاسود وايه اللي حصل فيه. ويمكن البرنامج النهارده يسعد ان يكون هو اول برنامج على مستوى الوطن العربي يتحدث عن هذه الموضوع. برحب بيك استاذ احمد فتحي، منورني في برنامج احداث الساعه وقناه مصر البلد، ومنور جميع مشاهدين هذا البرنامج. والنهارده طبعا انت منورنا وهنتكلم عن ملف من اخطر الملفات على مستوى العالم. الله يخليك يا استاذ، الله يكرمك. اهلا بحضرتك. طبعا استاذ احمد، احنا كنا عرضنا في الحلقات السابقه بعض من الملفات وبعض من المواضيع وبعض من الفيديوهات اللي بتدي الرؤيه الواضحه من المؤامرات اللي بتمر على أرض المحروسة، أرض الوطن، جمهورية مصر العربية. النهاردة هنتكلم عن موضوع الكربون الأسود. أستاذ أحمد، لو سمحت ممكن تعرفني إيه قصة موضوع الكربون الأسود؟ طيب بص يا أستاذ هاني، اتفضل يا فندم. قضية الكربون الأسود ديت بدايتها مع العالم عبد القادر حلمي. نعم. دكتور عبد القادر حلمي. نعم، مع حضرتك يا فندم. ده راجل من أسرة ريفية. نعم. من محافظة المنيا، مركز ملاوي. نعم. مواليد سنة 48. نعم. دخل الكلية الفنية العسكرية، درس نعم. فيها الهندسة الكيميائية والنووية. نعم. اتخرج من الفنية العسكرية، أخذ الدكتوراه من الأكاديمية السوفيتية. نعم. وتحديدا في أنظمة الدفع الصاروخي. نعم. رجع منها اشتغل في مصنع قادر 3 سنين، قادر العسكري هنا في مصر. نعم. بعديه مباشرة تم الحاقه. يعني يا ريت زمايلي في الاعداد يجيبوا صورة عبد القادر حلمي عشان نقدر يعني نعرض اللي بيقوله الاستاذ احمد معانا جزئيا بجزئيا ولحظه بلحظه. اتفضل يا استاذ احمد، اتفضل يا احمد بيه مع حضرتك. تمام. تم الحاقه بعد كده للعمل كخبير صواريخ في دولة كندا. نعم. الكلام ده كان في اواخر السبعينات. هو طبعا اتخرج اتخرج اتفضل في اوائل السبعينات، فتم الحاقه في اواخر السبعينات لدولة كندا اللي اشتغل فيها عالم صواريخ. نعم. فاخذ الدكتوراه، وبعد الدكتوراه رجع مصر، وبعد ما رجع مصر سافر تاني كندا، وبعدين رجع تاني مصر. كانت مصر في الدولة ده في الوقت ده كانت تفتقر جدا لأنظمة الصواريخ. نعم. وتحديدا ما كانش فيها اي يعني ايه تفتقر لأنظمة الصواريخ؟ يعني كانت دولة فقيرة او ضعيفة؟ كانت ضعيفة. نعم. كانت ضعيفة. كان البحث العلمي في منظومة الصواريخ كان ضعيف قوي، ما كانش زي النهارده كده. نعم. يعني اعزائي المشاهدين زي ما احنا شايفين صورة عبد القادر حلمي معانا على الشاشة مع حضراتكم. اتفضل يا احمد بيه. تمام. وبمناسبة كلام حضرتك برضو، كان اقصى مدى للصواريخ كان 350 كيلو. نعم. ده كان اقصى مدى وصلت لمصر في الوقت ده، 350 كيلو بالظبط. نعم. كده. يعني ده المدى القصير للصواريخ؟ نعم. ده كان اقصى مدى كانت وصلت لمصر في الوقت ده، كان هو 350 كيلو. نعم. نعم. فكان اللواء ابو غزاله في الوقت ده كان مدير المخابرات الحربيه. نعم. فزرع اللواء عبد القادر حلمي في الشركه المتخصصه للدفع الصاروخي للجيش الامريكي. نعم. علشان خاطر ان هو يعمل توازن ما بين القدرات المصريه والقدرات العسكريه. نعم. وكانت الشركه دي كانت معقده جدا للغايه. فكان في الوقت ده كانت الولايات المتحده عندها مشكله في المكوك الفضائي اسمه شلينجر، اللي هو تم تفجيره في الجو. نعم. بسبب عطل فني فيه. يا زمايلي في الاعداد يا جماعه يجيبوا لي تفجير الصاروخ شلينجر اللي تم تفجيره في الجو. اتفضل يا احمد بيه مع حضرتك. كويس. اتفضل. فكان في مكوك تاني كان اسمه ديسكفري. نعم. فديسكفري كان فيه برضه مشكله في الدفع الصاروخي بتاعه. فتم اللجوء للواء عبد القادر حلمي لمعالجه الخلل ده، وبالفعل قدر ان هو
يصلح الخلل ده. يعني هو الخبير في جزئيه هذا الدفع الصاروخي. الدفع الصاروخي. الدفع الصاروخي. اتفضل. وابتدى بالفعل ان هو يصلح الخلل اللي كان موجود، اللي هو تسبب في تفجير المكوك الاولاني. يعني انت شايف يا استاذ احمد الصوره بتتعرض بتاع الصاروخ شلندر زي ما احنا شايفين اعزائي المشاهدين، مدى تفجيره، مدى تفجير الصاروخ شلندر زي ما حضراتكم شايفين اعزائي المشاهدين على الهواء مباشره مع حضراتكم. ادي الصاروخ اهو وهو منفجر في الاجواء زي ما بيقول احمد بيه، حصل بالفعل تم الانفجار. اتفضل يا احمد بيه. وبناء عليه بعد ما ابتدى ان هو يصلح الخلل اللي كان موجود، وقدر ان هو يساعد في تطوير الدفع الصاروخي لوكالة الامن القومي الامريكي ناسا. نعم. ابتدت المخابرات الامريكيه انها تعتمد عليه في حاجات كتير جدا. وبناء على هذا الاعتماد تم خروج تصريح ليه من فئه ايه. فئه ايه معناها ان هو يدخل اي مكان بحثي تابع للقوات المسلحه الامريكيه. نعم. بدون اي قيود. نعم. فكان اللواء ابو غزاله تم تكليف وزاره الدفاع المصريه. نعم. وابتدى ان هو يعمل ده هو اثناء ان هو مدير المخابرات الحربيه. بعد كده مسك وزاره الدفاع وزير الدفاع. نعم. نعم. ابتدى ان هو يعمل مشروع، لان احنا هنتطرق مع حضرتك لقصه اقاله وزير الدفاع اللواء ابو غزاله. ما ده في الاخر. اتفضل يا فندم. ما هو بسبب برضه المشروع ده. اتفضل يا فندم. فاللواء ابو غزاله اول ما مسك وزاره الدفاع المصريه ابتدى في مشروع طموحي جدا اسمه بدر 2000. نعم. ده مختص يعني اعزائي المشاهدين زي ما حضرتك شايف يا احمد بيه، ده صوره اللواء ابو غزاله، عبد الحليم ابو غزاله، المشير ابو غزاله وزير الدفاع، وكان مدير المخابرات الحربيه سابقا قبل ما يبقى وزير الدفاع. مع حضراتكم على الشاشه اهالينا في كل مكان على مستوى جمهوريه مصر العربيه. هنشوف مع استاذ احمد معانا في الاستوديو يعني تم اقالته ليه وازاي، وايه القصه اللي دايره حوالين الكربون الاسود، لان الموضوع خطير مش سهل. اتفضل يا احمد بيه. فابتدى بعديه اللواء ابو غزاله. نعم. بقى مشير ابو غزاله. نعم. يشتغل في الصواريخ البالستيه. نعم. وسمى المشروع ده بدر 2000. بدر 2000. كان بالتوازي كانت الارجنتين كانت بتعمل منظومه تانية اسمها كوندور، صواريخ كوندور. نعم. وكان بيدعم الارجنتين في الوقت ده كانت دوله العراق. نعم. فحصل توقف للمشروع بدر 2000 والمشروع بتاع الارجنتين. نعم. بسبب التكنولوجيه فيه. نعم. او البرمجه بمعنى اصح. يعني احنا معانا اعزائي المشاهدين كما نرى على الشاشه صواريخ كوندور. معانا يا احمد ديسكوفري، صح؟ ديسكوفري. معانا اعزائي المشاهدين صواريخ ديسكوفري اللي موجوده على الشاشه حضراتكم، عشان يبقى احنا كده بنجيب لمصداقيه البرنامج والحوار حوالين الكربون الاسود. هو ده الصاروخ اللي احنا يعني بنحاول نتطرق ليه، وهنحاول يعني معانا العديد من الصور والمواضيع عن موضوع الكربون الاسود. اتفضل يا احمد بيه. فالمشروع ده وقف بسبب المنظومه التكنولوجيه فيه. نعم. فتم اللجوء هنا للخبير طبعا عبد القادر حلمي. نعم. فجاء الدكتور عبد القادر حلمي من خلال دخوله بالتصريح اللي تم من المخابرات الامريكيه ان هو يقدر يدخل جميع الاماكن العسكريه واكثرها حساسيه وسريه. نعم. يعني خد تصريح من المخابرات الامريكيه. اسمه إيه؟ تسريح من فئه ايه. تسريح من فئه ايه. فئه ايه. ده برضه هي دي الفئه الاولى في امريكا مش كده؟ ده اول فئه. اول فئه بياخد تسريح ان هو بيقدر يتطرق اي دي اعلى فئه، اعلى مرتبه. نعم. نعم. ما بياخدهاش غير اللي هم يعني الفي اي بي اعلى من كده كمان شويه. اعلى من الفي اي بي كمان. بالظبط. اتفضل يا احمد بيه. فكان في الوقت ده اللي هو عبد القادر حلمي شارك برضه في صناعه او في تطوير القنابل الارتجاجيه. نعم. للجيش الامريكي. نعم. القنابل الارتجاجيه ديت يعني نقدر نقولها كده بشكل مبسط عامله زي القنابل النوويه بس بشكل صغير شوية. يعني احمد بيه احنا معانا اعزائي المشاهدين ده الدكتور عبد القادر حلمي. ده عبد القادر حلمي الخبير طبعا اللي حوالين هذه المنظومه اللي احنا بنحاول نتطرق ليها النهارده، ونشوف ايه قصه الكربون الاسود، وايه موضوع الصواريخ، وايه تصنيعها ازاي، وايه اللي بيتم النهارده على مستوى العالم من خلال الدكتور عبد القادر حلمي. اتفضل يا دكتور. اتفضل يا احمد بيه. تمام. فقدر برضه ان هو يشارك في صناعه القنابل الارتجاجيه وقدر ان هو يطورها. نعم. القنابل الارتجاجيه بشكل مبسط عامله زي القنابل النوويه بس صغيره شويه. نعم. ديت
قوه الانفجار بتاعها بيؤدي ل 2800 درجه مئويه، نعم. وتقدر ان هي تمسح كل من على وجه الارض في محيط 45 متر نعم. بدون مدى اشعاعي او بدون تاثير اشعاعي، وتقدر لها تاثير لاكثر من 800 متر. نعم. وديت بالمناسبه اللي كان ضرب بيها الجيش العراقي لما الناس قامت وقالوا الجيش العراقي انسحب. هو الجيش العراقي ما انسحبش، هو الجيش العراقي انضرب بالقنابل ديت وقنابل تانية من نوع يعني الجيش العراقي انضرب بالقنابل دي، لكن ما حصلش عمليه انسحاب للجيش العراقي؟ لا ما فيش انسحاب، لا القنابل ديت بتحول اي ماده او اي كائن او اي جماد الى تراب. نعم. فتم ضربه بالقنابل ديت. يعني هي ليها مدى خطوره ولها تقنيه عاليه. هي تعتبر نوويه بس ملهاش اشعاع. يعني تعتبر يعني داخله في جزئيات النوويات وحاجات زي التصنيع بتاع النووي وكده. قنابل ارتجاجيه حاجه. نعم. دمار شامل. نعم. حاجه دمار شامل. نعم. يعني الكلام ده خطير يا احمد بيه. يعني احنا بنتكلم طبعا بنتطرق لموضوع الكربون الاسود وهو شامل مواضيع وشامل قصص. يعني النهارده المشاهدين في مصر النهارده بيسمعوا موضوع زي دون، وهناك المواضيع بتختلط عند المصريين في قصه موضوع الكربون الاسود وظهور احد القيادات ووفاه احد القيادات، فالموضوع مخلي الناس برضو مش فاهمه ايه القصه بتاعت الكربون الاسود. ما انا اقول لحضرتك وقت القصه. اتفضل. فلما مصر وقفت في المشروع دخلت الارجنتين ودخلت العراق ودخلت مصر في المشروع ده. كويس. دخلت الارجنتين بالخبره التكنولوجيه، ودخلت العراق بالانتاج المالي، ودخلت مصر بالمعلومات الاستخباراتيه. نعم. علشان خاطر ان هم يعملوا المشروع بتاع الارجنتين الكوندور والمدفع بابل اللي هو كان يقدر في الوقت ده ان هو يوقع قمر التجسس والتشويش، والمشروع بتاع المشير ابو غزاله. نعم. اللي هي الخاص بالمشاريع البالستيه، الصواريخ البالستيه تحت مسمى بدر 2000. نعم. كويس. نعم. فجت مصر عملت شبكه مخابراتيه معقده جدا واسندتها للواء حسام الدين احمد خيرت. اللواء حسام الدين احمد خيرت. نعم. اللواء حسام الدين احمد خيرت كان الملحق العسكري المصري في النمسا. نعم. فكلفوه باداره الشبكه مخابراتيه، وزي ما تقول يعني عمليه وصل ما بين اللواء عبد القادر حلمي وبين المخابرات المصريه. نعم. وبين اجهزه الامن المصريه. فقدر اللواء حسام الدين احمد حسام الدين خيرت قدر ان هو يعمل شبكه استخباراتيه معقده جدا للغايه للدعم اللوجستي، والشبكه ديت قدرت ان هي تنتشر في جميع انحاء اوروبا، وادارت مصانع بعيد خالص عن اي اسم مصري للدعم اللوجستي للعمليات المصريه، وتحديدا العمليات العسكريه اللي هي كانت مقسمه ما بين مصر والعراق والارجنتين. نعم. فلما وقفوا قدام يعني اعزائي المشاهدين كما نرى اللواء حسام الدين خيرت معانا على الشاشه كما نرى اعزائي المشاهدين. يعني يا احمد بيه، يعني اللواء حسام الدين خيرت مش هو ده كان الاشاعات اللي دارت الفتره اللي فاتت حوالين وفاته وحوالين رجوعه، وكان قصه موضوع الكربون الاسود ان هو يعني كده كان اتعمل له جنازه وهميه، وقالوا ان هو مات فعلا وتم اعلان وفاته واتعمل له جنازه وتشيع جثمانه. نعم. وبعد كده طلع ان هو مات. اقول لحضرتك بالظبط بالتفاصيل ايه اللي حصل فيها. اتفضل يا فندم. فكان معاهم برضه في الشبكه ديت اللواء عبد الرحيم الجوهري، ده كان مسؤول. اللواء عبد الرحيم الجوهري ده كان مسؤول نعم ملف الصواريخ البالستيه في وزاره الدفاع، وكان برضه من ضمن المجموعه المكلفه من المخابرات مع اللواء عبد القادر حلمي مع اللواء حسام خيرت مع بقيه المجموعه، منهم دبلوماسيين ومنهم عسكريين. نعم. فتم تكليف اللواء عبد القادر حلمي ان هو يساعدهم في البرمجه ديت. نعم. فاللواء عبد القادر حلمي قدر ان هو يجند احد خبراء الجيش الامريكي، وده كان مسؤول مركز القياده المتقدمه لصناعه الصواريخ وتطويرها. نعم. ده كان اسمه جيمس هوفمان. جيمس هوفمان. نعم. كان المركز ده في هانتسفيل في الولايات المتحده الامريكيه، وكان معاه عالم اخر ده بتاع برمجيات. نعم. اسمه كيت سميث. نعم. قدروا المجموعه المصريه ان هي تجند الاثنين دول، ومن خلال الاثنين دول تم فك شفره الصواريخ اللي هي كانت بترصد او نقدر ان هي تتطور على مشروع كوندور بتاع الارجنتين،
واي عقبه قدام المشاريع ديت كانت الصواريخ اللي هي موجوده في امريكا كانت تقدر ان هي ترصدها وتقدر ان هي تضربها وتقدر انها تتفوق عليها. نعم نعم. فقدر اللواء عبد القادر حلمي والفردين الامريكيين دول ان هم ينقلوا الخبرات، وقدروا ان هم يفكوا الشفرات بتاعت الصواريخ المضاده ونقلوها لمصر هنا. نعم. فوهم شغالين اكتشف اللواء عبد القادر حلمي ان في ابحاث بتتم في معامل تبع القوات المسلحه عن ماده الكربون او الانابيب. عن ماده الكربون. او الانابيب الناتونيتريه. نعم. الانابيب الناتونيتريه ديت بيتم استخدام ماده فيها اللي هي الكربون الاسود، اللي هو اسم الملف بيها، يعني كربون اسم الاسود. الملف. نعم. الكربون الاسود المعروف اعلاميا وصحفيا جايه من الماده دي. نعم. اللي هو الانتر نانونيتريه، انابيب نانونيتريه. نعم. دي بيستخدم فيها ماده الكربون الاسود. ماده الكربون الاسود ديت بخلاصه كده بيتم اطلاق جسم الصاروخ بيها او الطياره، فتعدي من الرادار بدون اي بصمه راداريه، الرادار ما يقدرش ان هو يشوفها، فتتحول لشبح بعد اطلاق الطائره. بالماده ديت. بالماده دي. بتطلع الطائره بتخترق الاجواء. بالظبط. ان هي طبعا عليها الماده، فبتخترق الرادارات وبتخترق الكلام ده، ان هي شبح معدي. الرادار ما يشوفش الصاروخ. نعم. يشوفها شبح. نعم. وفي نفس الوقت بتقلل احتكاك جسم الصاروخ بنسبه 20% في الهواء. نعم. فبناء عليه تزود من مدى القتالي ومن السرعه بتاعته الماده دي. نعم. فبتقلل تاني، بتقلل احتكاك الصاروخ بالهواء بنسبه 20%. نعم. فبتزود مداه القتالي وجميع الانواع التكتيكيه بتاعته. نعم. نعم. وما تحولوش. فكان ماده الكربون الاسود كانت بتستخدمها الولايات المتحده في ارهاب العالم كله، او تحديدا ارهاب المنطقه العربيه. نعم. وبمعنى ادق للدول المعاديه للكيان الصهيوني. الدول المعاديه للكيان الصهيوني. بالظبط. اللي هي دخلت فيها المؤامرات وتقسيم الشرق الاوسط. بالظبط. نعم. اللي دخل فيها اللي احنا فيه حاليا. نعم. فهو شغال اللواء عبد القادر حلمي لما اكتشف المركز ده بعت لمصر قال لهم في كذا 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 وفي بيتم كذا. نعم. فابتدت مصر ان هي تتواصل مع اللواء عبد القادر حلمي، وبالفعل قدر اللواء عبد القادر حلمي من خلال تجنيده للجماعه الامريكان اللي هو جندهم، ومن خلال التصاريح اللي هي معاه، ابتدى ان هو يحصل على الماده ديت ويشحنها لمصر. نعم. فتم تكليف دبلوماسي مصري اسمه محمد فؤاد. نعم. وتكليف عقيد اخر من الاجهزه المصريه اسمه محمد عبد الله. نعم. وقياده اللواء حسام الدين احمد خيرت. نعم. وقدروا ان هم ياخدوا الماده ديت في صناديق وان هم يوصلوها لمصر. نعم. وكانت اول مره في 23 مارس سنه 88. نعم. في مطار ميريلاند كان موجود فيه هناك طياره من طراز سي 130. نعم. طياره حربيه من طراز سي 130 هي اللي نقلت الحاجه. نعم. وطبعا الحاجه دي لما وصلت مصر عملت طفره في الانتاج العسكري في مصر وفي التسليح العسكري الموجود في مصر. نعم. وفي نفس الوقت قدرت ان هي تطور، والقنابل الارتجاجيه قدرت مصر ان هي تطورها، وقدرت ان هي تطور جميع الصواريخ اللي عندها. فظهر مدى التطوير اللي بقى عند مصر واللي بقى عند العراق واللي بقى عند يعني احمد بيه، زمايلي في الاعداد بيقولوا يعني حاول تطلع فاصل، لكن انا عايز قبل ما اطلع فاصل يا احمد بيه، يعني موضوع الكربون الاسود وهو موضوع خطير جدا وليس سهلا. ويعني احنا كنا قبل ما نطلع على الهواء كنا بنتكلم مين مفاجأة الكربون الاسود للشعب المصري والوطن العربي. قلت لي هي مفاجأة الحلقة هنقولها معاكم في الاستوديو معاكم على الهواء. هنحاول نطلع فاصل ونرجع عشان نشوف يا جماعة مين هو مفاجأة ملف الكربون الاسود، وهي مفاجأة خطيرة جدا هنتطرق ليها مع الاستاذ احمد فتحي الباحث في الشؤون الارهابيه. تعالوا نطلع فاصل الاول عشان نرجع نشوف مين مفاجاه الكربون الاسود. يلا نطلع فاصل.
أعزائي المشاهدين، أهلا ومرحبا بكم مرة تانية في برنامجكم برنامج أحداث الساعة. وطبعا بنرحب بضيفنا العزيز الأستاذ أحمد فتحي الباحث في الشؤون الإرهابية. أستاذ أحمد، طبعا قبل ما كنا نطلع فاصل كنا بنقول إن في مفاجأة حضرتك هنتطرق ليها في قضية الكربون الأسود. اتفضل حضرتك. لما ابتدى اللي هو عبد القادر حلمي ان هو يوصل الحاجات ديت لمصر من خلال عربيات السفاره المصريه في واشنطن، واللي كان بيسوق العربيه تحديدا كان عقيد مصري اسمه محمد عبد الله. نعم. واللي كان بيعاونه في النقل دبلوماسي مصري اسمه محمد فؤاد. نعم. وقدروا اول مره ان هم يطلعوا 8 طن من ماده الكربون الاسود ووصلوها لمصر هنا. نعم. فابتدت الولايات المتحده تشوف تطوير في التسليح المصري، تشوف تطوير في الصواريخ، تشوف تطوير في العراق، تشوف تطوير في الارجنتين. فالموضوع تسبب لهم في ارق. نعم. فحسوا ان في حاجه طبيعيه مش المعتاد. فابتدوا ان هم يعملوا عمليه بحث مخابراتي في الناس اللي شغالين معاهم. نعم. فابتدت الانظار تروح للي هو عبد القادر حلمي. نعم. او الدكتور عبد القادر حلمي. نعم. طيب علشان يجيبوا اللي هو عبد القادر حلمي مش هيعرفهم. نعم. وعلشان يخترقوا واحد زي ده مش هيعرفهم. نعم. فمش هينفع يخترق واحد زي ده الا اذا كان واحد منه. نعم. بالذات لما حصل التطوير، فمين اللي موجود هنا؟ موجود واحد وده راجل مصري وكان ضابط في الجيش المصري. نعم. وعارفين طبعا ان العسكريين المصريين ولائهم الاول والاخير للمؤسسه العسكريه لبلدهم. نعم. وفي نفس الوقت عندهم الناحيه الوطنيه صعب جدا اي حد يعني يقرب منها. نعم. وفي اي مكان اي عسكري مصري شاف حاجه تنفع بلده مش هيتاخر. نعم. فرحوا لمين؟ هو ده اللي حضرتك كنت عايز توصل له. مفاجاه الحلقه. اتفضل يا احمد بيه. فكان في الوقت ده موجود في الولايات المتحده الاستاذ مصطفى مشهور. نعم. مرشد جماعه الاخوان. نعم. مصطفى مشهور مرشد جماعه الاخوان. مرشد. كان موجود في الفتره ديت. نعم. في الولايات المتحده. نعم. وطبعا كان في اجتماع دولي للمخابرات الامريكيه وجماعه الاخوان في الولايات المتحده وفي اوروبا. نعم. عشان هم دول مصدرهم الاوحد لكتابه التقارير في المصريين وفي العرب. نعم. مفيش حد يخون غير الاخوان. نعم. ومفيش حد يتخابر غير الاخوان. نعم. والتاريخ كله من اوله لاخره بيؤكد ده. يعني استاذ احمد، في بعض من المصريين يقول لك انتوا بتعلقوا شماعتكم على الاخوان، كل ما بتحصل حاجه بتعلقوها على الاخوان. احنا حاولنا نتطرق لهذا الملف هذه القضيه عشان نعرف مدى خطوره الاخوان في قضيه الكربون. التحقيقات هي اللي جابت اسمائهم. نعم. التحقيقات والوثائق هي اللي جابت اسمائهم. نعم. وحصل اكتر من مره تسريب من المخابرات الامريكيه. يعني التحقيقات دي خارجيه وليس داخل مصر؟ لا، داخل وخارج. داخل وخارج مصر. داخل وخارج عشان كان فيها شق مصري فحصل فيها نعم. توسعات نعم. جامده. انما اللي جاب الاسماء واللي توصلوا من خلالهم هي جماعه الاخوان، هي اللي توصلت نعم. نعم. من خلال تجنيد. نعم. فراحوا لمصطفى مشهور قالوا له احنا عايزين حد يكون له علاقه كويسه بدكتور عبد القادر حلمي. نعم. وفي نفس الوقت يقدر ان هو يمدنا بمعلومات عنه. نعم. فرشح لهم واحد مهندس نعم. كان موجود في الولايات المتحده اسمه محمد مرسي عيسى العياط. مين يا فندم؟ محمد مرسي عيسى العياط. دي مفاجاه الحلقه؟ محمد مرسي عيسى العياط. اتفضل يا دكتور فندم. محمد مرسي. اتفضل يا فندم. فدكتور محمد مرسي في الوقت ده كان بيشتغل في وكاله ناسا في وحده معالجه سفن الفضاء. وفي نفس الوقت هو ليه علاقه باللي هو عبد القادر حلمي. ده مصري وده مصري والاثنين قاعدين في نفس الولايه. فطبعا المصريين واي دوله في العالم خارج دولتهم او اي جاليه خارج دولتها فبيكونوا قريبين من بعض بشكل قوي. فقدر محمد مرسي ان هو يقرب من اللي هو عبد القادر حلمي، وابتدى ان هو يتودد ليه، وابتدت علاقه قويه جدا ما بين الطرفين. وابتدى محمد مرسي في كل جلسه شخصيه ما بينهم وبين بعض بيذم في امريكا وبيمدح في مصر، وبيحاول ان هو يضرب على اوتار الوطنيه عنده، ويحاول ان هو يعمل له استثاره للمشاعر الوطنيه.
عايزين نعمل حاجه ضد البلد ديت، مصر اولى واحنا شغالين في مكان حساس، فنقدر ان احنا نمد مصر مش عارف ايه، نقدر نعمل كذا، نقدر نعمل كذا، نقدر نعمل كذا، ومصر ليها حق علينا واحنا هنا، وامريكا ومش امريكا. فمره في مره غلط اللي هو عبد القادر حلمي، وابتدى ان هو يبوح له بعض الاسرار. فكان محمد مرسي بيسجل له، فطلع الدكتور محمد مرسي بالتسجيلات ديت للمخابرات الامريكيه وسلمها لهم. فتم القبض فورا على الدكتور عبد القادر حلمي وعلى زوجته وعلى جميع العاملين بالسفاره المصريه في واشنطن، واغلاق السفاره. وتم القبض على الدبلوماسي المصري محمد فؤاد، وعلى العقيد محمد عبد الله، ورحله بحث مكثفه في جميع انحاء اوروبا على اللي هو حسام خيرت. نعم. وضغطت الولايات المتحده على مصر لاقاله المشير ابو غزاله، وبالفعل تم اقاله المشير ابو غزاله. يعني محمد مرسي هو السبب الرئيسي في إقالة المشير أبو غزالة بالظبط، لما كان وزير الدفاع المصري، بسبب التسريبات اللي هو اتحصل عليها من الدكتور. هي القضيه دي اللي اقالت المشير ابو غزاله، ولولا القضيه دي ما كان تم اقاله المشير ابو غزاله. هي دي القضيه اللي اقالت المشير ابو غزاله، اللي هو ملف الكربون الاسود. القضيه دي متشعب من المواضيع. ما لو حضرتك رجعت للتاريخ وبيع ابحاث يعني. ما لو حضرتك رجعت للتاريخ مش هتلاقي اي سبب لاقاله ابو غزاله. الكلام ده احنا لاول مره اعزائي المشاهدين على مستوى الوطن العربي بنحاول نسرده من برنامجكم، برنامج احداث الساعه، بمستندات وملفات رسميه. بنحاول ان احنا حضراتكم نديكم الرؤيه الواضحه، لان احنا كما عودناكم ان برنامج احداث الساعه له المصداقيه وله الرؤيه، وما بنجيبش حاجه من عندنا كما يعني عودناكم اعزائي المشاهدين. لكن بنحاول ان احنا يعني نبحث حوالين اي ملف او اي موضوع عشان نحاول ان احنا ندي الرؤيه والتوعيه لاهالينا في كل محافظات مصر. اتفضل يا احمد بيه. فتم القبض على اللواء عبد القادر حلمي وجميع طاقم السفاره المصريه، وتم القبض على زوجة اللواء عبد القادر حلمي، وتم محاكمه اللواء عبد القادر حلمي ب 12 تهمه. 12 تهمه؟ ولكن بعد القبض على كل المصريين اللي كانوا موجودين هناك اللي شاركوا في العمليه، الدبلوماسيين والضباط اللي كانوا موجودين هناك. اتفضل. رفض المشير ابو غزاله ان هو يغادر مكتبه الا برجوعهم. الا برجوعهم؟ بعد ما تم القبض عليهم خارجيا خارج مصر. بالظبط كده. فتدخلت السلطات المصريه وتم الافراج عن جميع طاقم السفاره بما فيهم العقيد محمد عبد الله والدبلوماسي محمد فؤاد، اللي هم يعتبروا من الاطراف الاولى في القضيه. اتفضل يا فندم. ولكن اللي هو عبد القادر حلمي امريكا قالت لهم لا معلش، ده راجل واخد الجنسيه عندنا وده راجل امريكي، فمش هينفع ان احنا نسلمه لكم. اللي هو الدكتور عبد القادر حلمي. عبد القادر حلمي. وتم التحفظ على امواله ومصادراتها وجميع ابحاثه، وتم القبض على زوجته زي ما قلت لحضرتك، واخذوا اولاده وسلموهم لاسره امريكيه لرعايتهم وتربيتهم. اتفضل. ولكن بعد الموال ده كله ما حصل، الولايات المتحده ما سكتتش. تم تشكيل فريق اغتيالات على اعلى مستوى بالاشتراك مع وحده كيدون التابعه للموساد الاسرائيلي. كيدون وحده كيدون. يعني اعزائي المشاهدين، احنا كنا في حلقه سابقه كنا عرضنا ايه قصه الموساد الاسرائيلي وايه قصه البلاك توك اللي بيحاول ان هو يخترق جميع الوطن العربي من خلال السوشيال ميديا. النهارده بنشوف وحده تانية، وحده اغتيالات داخل الماسونيه وداخل الصهيونيه وداخل الصهاينه. يعني مش عارفين نقول لحضراتكم. مع حضرتك يا احمد بتفضل. فتم القبض بعد اللواء عبد القادر حلمي، تم القبض عليه. تم تشكيل فرقه اغتيال بالاشتراك مع CIA والمخابرات الاسرائيليه الموساد، وتحديدا وحده كيدون اللي هي خاصه بالاغتيالات. وجميع الاغتيالات اللي حصلت من الجانب الاسرائيلي الوحده ديت هي اللي نفذتها، وحده كيدون. اتفضل. هي اللي خاصه بالاغتيالات فيها. ومعروف كويس جدا ان الموساد اصلا مختص بجميع العمليات الخارجيه. هي دي شغله الموساد اللي هي العمليات الخارجيه. اتفضل يا فندم. فتم اغتيال الدبلوماسي علاء نظمي، ده كان الملحق التجاري المصري في سويسرا سنة 1995. يعني بعد العملية بكام سنة تم اغتيال الملحق التجاري. كانوا مفكرين ان هو ليه يد في الموضوع ومن ضمن الناس اللي شاركوا في العملية.
وتم محاولة اغتيال الدبلوماسي علاء نظمي، تم اغتياله في جراج منزله وسرقة جميع محتوياته وجميع الحقائب السرية اللي معاه وجميع المستندات. وطلع في الاخر ان هو ملهوش اي موضوع، ملهوش اي علاقة ولا يمت بصلة للموضوع. تم محاولة اغتيال السفيرة المصرية في النمسا برضو من خلال الهاتف المنزلي بتاعها. لغموا التليفون، جت تتكلم في التليفون، قامت جايه ضربه قنبله، ولكن يعني ما ادتش الوفاه، حصل لها تشوهات جامده ولكن ما توفتش. يعني ادت الى اصابات. بالظبط. وتم محاصره الارجنتين تجاريا واقتصاديا، وتم فتح او الضغط باوراق مزيفه وبملفات ملفقه لكرولوس منعم اللي هو كان الرئيس الارجنتيني في الوقت ده، وقعدوا وراه لحد لما مصور عليه وانقلبوا عليه نفس الاختراقات ونفس المواضيع اللي هم بيعملوها على مستوى الوطن العربي كله. اتفضل. وفرضوا عقوبات على الارجنتين بحظر الصواريخ الباليستيه وانتشار الصواريخ. وبالمناسبه اتفضل. العراق لما انضربت، في احد اللقاءات الصحفيه لكوندوليزا رايس قالت كده بالنص ان برنامج الكندور الذي تم رصد ما تبقى منه من وثائق في العراق عقب ضربها هو كارثة، ولو اكتمل فبقية أنظمة الصواريخ بجواره لعب أطفال. بجواره لعب أطفال. لعب أطفال. يعني اتفضل يا فندم. لو المشروع ده تم اكتماله وما كانش الإخوان والأستاذ الدكتور محمد مرسي اللي استبني يا فندم لو سمحت. الدكتور محمد مرسي سلم الراجل. اللي استبني يا فندم لو سمحت. الدكتور محمد مرسي سلم الراجل. اتفضل يا فندم. كان بقت مصر في حته تانيه. حته تانيه ازاي؟ ما انا بقول لحضرتك كوندوليزا رايس بتقول ان كل انظمه الصواريخ بجوار لعب اطفال. احنا عايزين نوضحها للساده المشاهدين يعني. ما هي الجمله واضحه. لا نوضحها اكتر يا فندم لو سمحت. ما بتقول لحضرتك. طب تقدر تقول لي يا احمد بيه ايه قصه اغتيال اللواء حسام خيرت؟ اللواء حسام خيرت نسيت اقول لحضرتك على حاجه. اتفضل يا فندم. لما جت المخابرات الامريكيه كشفت على الموضوع ما قالتش طبعا بقى يعني الاخوان هم اللي وصلونا، طبعا لازم يضخموا في نفسهم ويعملوا الهاله الكذابه حواليهم يعني. تمام. قالوا ان احنا رصدنا مكالمه ما بين اللواء عبد الرحيم الجوهري اللي هو مسؤول تطوير الصواريخ الباليستيه في وزاره الدفاع. تمام. ومع اللواء حسام خيرت وعبد القادر حلمي بيتكلموا فيها عن ماده كربونيه. عن ماده كربونيه. يعني بمعنى اصح المخابرات الامريكيه عايزه تقول ان الاجهزه المصريه كانت بتكلم الناس بتوعها في امريكا عملتوا في الكربون اللي احنا عايزينه يعني حاجه في منتهى السذاجه. تمام. وطبعا الكلام ده كله ما حصلش، ولكن هم بيحاولوا ان هم يحولوا في الموضوع علشان خاطر يعني يضخموا من نفسهم. ولكن فعلا هم لو كانوا مثلا جهاز قوي ما كانتش ماده زي دي طلعت 8 طن من المطار وقررت مرتين بعدها في كام شهر. يعني مش مره واحده، يعني مره في مارس ومره بعديها في اكتوبر. نعم. يعني اول مره كانت 8 طن. تمام. وطلعت في طياره. تمام. واخد بال سيادتك، وفي صناديق كونتينر طلع منها 8 طن. ولكن طبعا عشان بقى يضخموا من نفسهم قالوا ان احنا رصدنا المكالمات ديت. ففضل مين هنا في القضيه؟ اللي هو حسام الدين احمد خيرت. نعم. اللي هو حسام خيرت زي ما حضرتك تقدر تقول كده كان بالنسبه لهم شبح داخل الولايات المتحده، مش عارفين ان هم يعثروا عليه. فتدخلت هنا المخابرات المصريه واضرمت النيران في مسكن اللي هو حسام خيرت، وحطوا فيه جثث مشوهه، وتم اعلان وفاه اللي هو حسام خيرت، وتم تشييع جثمانه في جنازه وهميه، وتم اعلان جنازه وهميه من خلال اهله واخدوا العزاء جنازه وهميه.
طب استاذ احمد، يعني احنا معانا رسائل كتيره جايه على صفحه البرنامج، بيقولوا الضيف اللي مع حضرتك بيتكلم في موضوع خطير جدا، وفي احد برضو الرسائل بتقول ده ملف مهم جدا جدا وانتوا بتعملوا عليه توعيه مش غير يعني توعيه غير طبيعيه، وفي كميه من الشعب المصري انتوا بتتكلموا كلام كبير واحنا مش فاهمينه. احنا عايزين طبعا ناكل ونشرب وعايزين نعيش زي الناس ما عايشه. في رسائل تانية بتقول الله ينور عليك يا احمد بيه، انت حضرتك جايب موضوع مهم جدا جدا وجايب من خلاله ملفات خطيره وجايب مواضيع يعني لاول مره بتتعرض في برنامج احداث الساعه او بتتعرض على الفضائيات. وفي حد تاني بيشكرك بيقول لك كويس انت فتحت الملف دون، لان طبعا اللي جاي لازم يكون في رؤيه للساده المصريين والوطن العربي كله ايه اللي بيتم من مؤامرات على مصر. وفي رسائل كتيره، وفي طبعا ناس بتقول ان احنا عايزين نخش معاكم مداخلات. لا انا يعني اعزائي المشاهدين يعني انا بأسف النهارده لان ملف خطير وملف غير طبيعي ان احنا يكون معانا مداخلات، لكن ان شاء الله هيكون معانا استاذ احمد في حلقات اخرى هيكون لينا مداخلات، واللي عايز يسال الاستاذ احمد هيساله في العديد من الملفات. اتفضل يا استاذ احمد. فتم خروج جثمان الوهمي اللي هو حسام خيرت، واهله اخذوا العزاء هنا وتم اعلان وفاته والموضوع اتقفل تماما. الجنازه وهميه وموضوع وهمي. طب ليه يعني انا عايز افهم. علشان يقدروا وتم تهريبه هو واسرته من داخل الولايات المتحده، هو واسرته بالكامل. هل كان يشكل خطوره على الموساد الاسرائيلي او يشكل خطوره على الصهاينه او يشكل خطوره؟ طبعا ده راجل اخترق خط الدفاع الاول للولايات المتحده. نعم، اخترق الخط الدفاعي الاول للولايات المتحده وهو يعني مقيم في امريكا. كان هو في الوقت ده كان الملحق العسكري في النمسا. اتفضل. وبعد كده تم تكليفه الولايات المتحده في واشنطن في السفاره المصريه في واشنطن. فراجل قدر ان هو يخترق من خلال مجموعته الصف الاول للولايات المتحده. ففاضل ايه تاني اكتر من كده؟ طب يعني قعد فتره بص يا احمد بيه، يعني اللي هو حسام خيرت قعد فتره كبيره في حاله اختفاء تاني. وبعد كده ظهر مره واحده. ظهر بعد كده في 2012 في انتخابات رئاسه الجمهوريه. نعم. لماذا ظهوره في 2012؟ هل يعني بيهدم من موازين؟ رساله مخابراتيه. رساله مخابراتيه. نعم. ان احنا قدرنا ان احنا نطلع الراجل من وسط بلدكم باسرته كامله. يعني مش هو لوحده، لا ده هو واسرته واطراف ثانيه كمان كانت في القضيه، يعني لم يتم اعلان عن اسمائها. يعني شوف حضرتك انت بتتكلم في ملف خطير وقضيه خطيره، وهو الكربون الاسود ويربط العديد من المواضيع ويربط العديد من الخطوره على الوطن العربي باكمل من الدول المعاديه ودول الصهاينه على الوطن العربي. واحنا يعني مرينا بمؤامرات ومرينا بكوارث كتيره. كانت الولايات المتحده كل ما تيجي تعمل مشروع. طبعا احمد بيه يعني قبل ما نخش في الولايات المتحده والمشروع هنطلع فاصل ونرجع عشان نشوف ايه قصه الولايات المتحده حوالين هذا الملف. تعالوا نطلع فاصل ونرجع تاني لقضيه الكربون الاسود ومدى التخابر حوالينا. اهلا ومرحبا بكم اعزائي المشاهدين مره اخرى. وطبعا قبل ما نطلع فاصل كنا معانا ضيف يعني الاستاذ احمد فتحي، باحث في الشؤون الارهابيه، وبيتكلم في ملف مش سهل، ملف بالعديد من المواضيع، بالعديد من الاختراقات، بالعديد من الكوارث. وايه مدى هو موضوع الكربون الاسود. برحب بيك مره ثانيه يا استاذ احمد فتحي، الباحث في الشؤون الارهابيه. وطبعا قبل ما نطلع فاصل كنا بنتكلم بنقول ايه مدى اختراق الكربون الاسود او قضيه الكربون الاسود على مستوى يعني الدول المعاديه اللي بتحاول ان هي النهارده لغايه النهارده يعني بتشكل من موضوع الكربون الاسود الى موضوع اخر وهو مؤامرات بجميع انواعها وبجميع يعني ما بيتطرق به الجماعه الصهاينه الى الوطن العربي بالاجمع ويخصها جمهوريه مصر العربيه. تمام. بص يا استاذ هاني، اتفضل يا فندم. الولايات المتحده دايما بتعتمد على القوى الكذابه، ان هي تروح على دولة ضعيفة تحاول ان هي تضرب فيها، زي مثلا افغانستان، زي ما راحت الصومال. ودايما الولايات المتحدة ما تعرفش تحارب لوحدها. دايما جميع الحروب اللي خاضتها الولايات المتحدة هي الحرب الوحيدة اللي خاضتها منفردة هي في الصومال، والصوماليين هناك ربطوهم في الخيل وروحوهم بلدهم. الصوماليين هناك لما راحوا الولايات المتحدة لوحدها ربطوهم في الخيول هناك وروحوهم بلدهم. نعم.
يعني مثلا علشان تضرب افغانستان عملت تحالف من 64 دولة. علشان تضرب عصابة مسلحة زي داعش عملت لها تحالف من 70 دولة. واحنا هنا في مصر بيحاربهم لواء واحد. في مصر هنا بيحاربهم لواء واحد. فكانت دايما الولايات المتحدة بتعتمد على الإعلانات وبتعتمد على الشو وعلى الحاجات اللي زي كده، ولكن طبعا يعني محدش يقدر ينكر قوتها العسكرية. ولكن لما دخلت في الموضوع الصواريخ وتطوير الصواريخ والكربون الأسود والكلام ده، وبفضل اللواء عبد القادر حلمي نرجع له تاني، وبفضل الخبراء المصريين وبفضل الأجهزة المصرية، ابتدى كل سلاح الولايات المتحدة تعمله مصر تطوره. يعني عملوا مثلا قنابل ارتجاجية، مصر عملتها على قنابل على صواريخ تكتيكية. يعني مصر طورت القنابل ديت وحطتها على رؤوس صواريخ تكتيكية، وخلت المدى بتاعها 1350 كيلو متر. خلت المدى بتاعها 1350 كيلو متر. اتفضل يا احمد بيه. كويس. فده عمل مشكلة جامدة جدا للجيش الامريكي. طب ازاي الناس ديت هنقدر ان احنا نخوفها بعد كده؟ احنا كنا بنخوفها ان احنا عندنا صواريخ الرادارات ما تعرفش تجيبها، ما فيش اي بصمة رادارية تعرف تجيبها، واي حاجة يجوا العرب يعملوها بالنسبة لنا يعني حاجات فارغة. فاول مرة العرب يتفوقوا، وتحديدا دولة عربية زي مصر تتفوق تسليحيا على القوات المسلحة الامريكية، وتقدر ان هي تطور صواريخ باليستية وصواريخ نووية وكوندريزا رايس قالت ده احنا جنبها لعب اطفال. وبناء عليه تم حصار وفرض عقوبات على الارجنتين. يعني احنا لو كنا يعني هو كان ممكن نوصل زي ما بيقولوا للعالمية العظمى. انت حضرتك وصلت، مش كنت هتوصل، وصلنا. انت وصلت فعلا. انت لولا طبعا وصلت. احد الجواسيس اللي هم طبعا حاولوا يسربوا بعض التسجيلات للدكتور عبد القادر حلمي، والقصه اللي حصلت طبعا هناك في انحصار حوالين الدبلوماسيين، هي دي اللي عملت خلل. بالظبط. ما فيش حاجه ثانيه غير كده. نعم. هم كانوا يجيبوه ازاي غير كده؟ يعني هيجيبوه ازاي؟ واحد زي ده هيجيبوه ازاي؟ اتفضل. واحد زي اللي هو حسام خيرت هيجيبوه ازاي؟ واحد زي العقيد محمد عبد الله هيجيبوه ازاي؟ هيسجلوا مكالمه هل يعقل؟ سذاجه لها يعني. عايز الناس تصدق ازاي؟ انا مش لاقي وصف ان انا. اتفضل يا احمد. مش لاقي وصف. قالوا احنا سجلنا مكالمه اتفضل مع اللي هو عبد الرحيم الجوهري، وهو بيكلم عبد القادر حلمي بيقول له انت عملت ايه في الكربون اللي احنا كنا. اتفضل يا احمد. يعني سذاجه متناهيه يعني. اتفضل يا فندم. اتفضل يا فندم. فبناء عليه طبعا تم اسقاط نظام كارلوس منعم في الارجنتين، تم اقاله ابو بزاله، تم فرض عقوبات على العراق وعقوبات صارمه جدا، تم حظر نشر الصواريخ في الارجنتين. واللي هو ابو غزاله طبعا ما رضاش ان هو يغادر مكتبه الا برجوع طاقم السفاره كاملا. المخابرات المصريه عملت بكامل وسعها لاسترجاع اللواء حسام خيرت هو وكامل اسرته من الولايات المتحده، وبالفعل رجع لمصر وولعهم اضرموا النيران في مسكنه في الولايات المتحده، واعلنوا ان هو توفى. وابتدت بقى المخابرات الامريكيه جالها زي نوبه صرع كده على الدبلوماسيين المصريين، وكل واحد يشكم ان هو كان ليه علاقه بالموضوع يختلوه. وتم اغتيال بعض الدبلوماسيين المصريين في اوروبا من خلال الCIA المخابرات الامريكيه ووحده كيدون الاسرائيليه. نعم نعم. ومن هنا اتقفل موضوع الكربون الاسود، وكان هو ده اول علاقه محمد مرسي بالمخابرات الامريكيه. فحبوا ان هم يردوا له الجميل فيما بعد علينا، اللي هي قصه الانتخابات بالظبط كده المصريه. اصل بص اقول لحضرتك على حاجه. اتفضل. مش هيتم تمويل واحد زي محمد مرسي بكميه المليارات دي كلها لله وللوطن. مش كميه مليارات دي كلها. وعلى فكره يعني اوباما نفسه اتسال فيها في الكونجرس، وعملت له جلسه استماع فيها في 2013 ان هو ازاي يمول الاخوان وقال لهم ده ناسنا، يعني هنمول مين؟ ناسنا. ناسنا ولادنا. ناسنا. هنمول مين؟ يعني هقول لحضرتك على حاجه. اتفضل يا فندم. لو حضرتك ركزت في اي حدث هتلاقي ان الاخوان دايما ودائما طول الخط
مع اي قرار تاخده الولايات المتحده. يعني الولايات المتحده مثلا على سبيل المثال للحصر ضد بشار الاسد، الاخوان ضد بشار الاسد. الولايات المتحده ضد المصلحه المصريه، الاخوان ضد المصلحه المصريه. كلمه سريعه يا احمد بيه في عجاله قبل ما نختم، لان النهارده احنا تطرقنا لملف، وملف خطير وليس ملف سهل، وهو موضوع الكربون الاسود. احنا يمكن على وشك ان احنا انتهينا من هذه القضيه بمعالم ومعلومات سريعه. هي خطوط عريضه وليست تفاصيل دقيقه. يعني دي مش تفاصيل. لا دي خطوط عريضه بس للقضيه، انما تفاصيلها كبيره جدا. طب كلمه في عجاله لشعبنا المصري العظيم النهارده في ثوره 23 يوليو. هي التوعيه بس. انا كنت سعيد جدا النهارده باللقاء مع حضرتك طبعا، وملف من اخطر الملفات، وطبعا كنت ضيف يعني نرتاح له من القلب في هذا القضيه، لان طبعا انت بسطت شرح هذه القضيه. برحب بيك وبقول لحضرتك كنت سعيد في اللقاء مع حضرتك. شكرا جزيلا. شكرا يا فندم. اعزائي المشاهدين، طبعا موضوع الكربون الاسود موضوع مش سهل، موضوع خطير وفي مواضيع كتيره، وطبعا الاستاذ احمد فتحي الباحث في الشؤون الارهابيه بيقول ان دي بعض من الخطوط العريضه، لكن يعني حاول ان هو سريعا ان هو في عجاله ان هو يعني يحاول يعرف الساده المشاهدين على مستوى الوطن العربي وعلى مستوى العالم ايه هو قصه الكربون الاسود. وطبعا تطرقنا لبعض من المواضيع داخل هذا الملف، وان شاء الله باذن الله اعزائي المشاهدين النهارده بنقول لكم كل سنه وانتم طيبين، وهنفضل كل يوم نقول لكم كل سنه وانتم طيبين، لان الشعب المصري العظيم طول ما هو بخير هو هيفضل بخير، لان طبعا النهارده ذكرى 23 يوليو، ويا رب يكون سنه عظيمه، سنه جميله، سنه سعيده على الشعب المصري العظيم بألف صحه وسعاده وسلام، ويا رب كتر افراحنا كتر افراحنا، وتحيا مصر تحيا مصر تحيا مصر. بشكرك يا احمد بيه. شكرا جزيلا. شكرا لكم من برنامج احداث الساعه.